بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اليوم شاركتكم الغداء تاعي، كان عبارة عن تشكشوكة وفلفلة سلاطة والخبز. أنا الخبز غير وريتكم كي طيبته، أنا ما وريتلكمش كي درته parce que راني دايرته في القناة، قلت غير نوريه لكم تا كاش نهار نعاوده لكم. يجي خفيف من الداخل. هذا سميتو فرينة، ما درتش فرينة وحدها، وما تعجني ما تدركي ما والو. هنا في مقلاة درت شوية زيت، انا كانت باقيت لي واحد الخضر، كانت باقيت لي شوية بطاطا، شوية courgette، شوية بصل، قلت نديرها تشكشوكه بالبيض. شوية نبدلو على هذيك اللوبيا وال lentilles والمراقي، ولاو تاني الدراري شوية كرهوا منهم. هنا درت بصله كبيرة تاع بصل، درتها تتقلى في الزيت. انا ما غاديش ندير الملح حتى نديرها في الاخر. هنا تاني راني دايرة الفلفله تنشوى. اليوم فطوري عبارة عن خضار. شوف البواقي تاع الخضرة كاع اللي تبقى لك ديريها. هنا درت الفلفل الحار هذا، وكانت عندي حبات courgette. la courgette انا اللي نشريها ما نشريش ديك الغليظة، نشري ديك الرقيقة. هذيك الرقيقة مليحة، ما تجيش مصوفه من الداخل. وتجي قطعتها des cubes ودرتها مع البصل والحار. وهنا ما تزيدوش الملح باش la courgette ما تطلقش الماء. انا بغيت نقليها زعما genre تقليها ساعة في شوية زيت، ماشي زيت بزاف، انا مانيش دايرة الزيت بزاف. كون ديري لها الملح يطلق لك الماء. هنا درت تاني في المقله الاخرى، درت هنا غسلت البطاطا وقطعتها، نقيتها وقطعتها ودرتها في شوية هذا تاع الزيت، ما كثرش الزيت. وهذاك الزيت تاني غادي نصفيه، ما غاديش نخليه. وتبداي تحركي فيها تتحمر شوية وطيب. هنا la courgette من تحسيها بلي طابت شوية نص طيب. هنا زدت لها شوية كمون. شوف les épices ديروا اللي يطلع لكم، واللي ما تبغوش ما ديروش، بغيتي كاع ما ديريش ما ديريش. درت هنا تاني في الكحل، جات بتنة الكمون، جات شابه في la courgette. ولا هنايا الثوم en poudre. هنا تحركي كلشي وتخليهم يتقلاو على خاطرهم. تبغي تغطيهم غطيهم، تبغي تخليهم هكا خليهم هكا. انا من بعد غطيتهم وخليتهم يطيبوا على خاطرهم. هنا ما ديري ما ديري والو. انا دوك من بعد ندير شوية ملح ونخلي الخضرة تطلق معها. يعني normalement هنا نشفت شوية من الماء، ما ديريش في الضربة الاولى. انا حركيها مليح وغطيها وخليها. هاي البطاطا تاعي، انا قلت لكم ما كثرتش الزيت، درت شوية زيت ولا البطاطا تقعدي تقلبي فيها تحسيها بلي طابت. انا تحمرت، من حمرت قلحتها. هنا تبداي تصفي فيها من الزيت. الحق الزيت ما كاينش بزاف، mais quand même واحد يصفيه ما يخليهش. انا قلحتها هنايا، صفيتها من الزيت، عاود جبتها منها درتها في المقله وتخويتها من الزيت، تخليش فيها الزيت. دوك نبدا نديرها في الفرomاج تاع الساندويتش، ديريه فوق البطاطا. من بعد عاد نحطوا التشكشوكه تاع ال courgette. كاع la surface تاع البطاطا عمريها بالفرماج. وهذه مرحلة اختيارية. منا البيض تاني درتها بحبه تاع بيض، درت الحرور وندير الثوم والملح. هنا البطاطا ما درتش فيها الملح parce que كاع الصوالح راهم فيهم الملح. البيض درت فيه الملح، la courgette درت فيها الملح، البطاطا ما درتش فيها الملح. وما تنساوش بلي الفرماج تاني فيه الملح. صافي البطاطا ما درتلهاش. وهنا درت شوية crème liquide، هذه اختيارية، تبغوا ديروها تبغوا لا، ما تكثروش les liquides في البيض. حنا بغينا التشكشوكه تاعنا يقدمها لنا. واللي ما عندهاش المقله، هنا ننصحكم حاجة، المقله اللي تكون ما تلصقش. الا كانت المقله تلصق، هاد الوصفة ما تنجح لكمش، ما تنقلب لكمش. De préférence ديروها في الكوشة. انا عندي هنايا المقله في الحق ما شاء الله ما تلصقش، درت هاد الوصفة فيها. صح الا كانت تلصق ديريها في ال plat تاع الكوشة. انا جبت la courgette تاعي مع البصل، درتها فوق ال fromage، ودوك ندير عليها البيض. من اسهل الوصفات اللي توجديها. انا تا ديك 11 بديت ندير في الغدا تاعي. انا درت زوج مقالي، ولا كنتي مغالطة ديري مقلة واحدة وقلي فيها. انا كاع ايطاليت la courgette على سطح البطاطا هذا على الفرماج ثاني. ودوك ندير البيض تاعي. البيض تاعي خلطته و فرغته على كسمو البطاطا وال courgette. وهنا toujours تبداي تحركي في زعما تزغدي في المقله هكا، تحركيها باش ما تلصقلكش البطاطا من تحت، ونقصي عليها خليها تطيب على خاطرها، parce que البيض راه هنا خضر. انا مش كيما le four، le four كاع الحرارة راهي متوزعة الفوق التحت، بصح كيما هنا المقله لا. هنا غطيتها بالغطا وخليتها، من بعد قلعتو. بعد ما خليتوش كيما هكا حركي المقله باش لومليت كسمو هاد العجه تاعك ما تلصقلكش في المقله. شوف كي انقلبت facilement. سا كنت ديريها في مقلة واحدة اخرى تلصق ما غاديش تنقلب لك. على قلت لي ما عندهاش المقله هذه، المقله اللي ما تلصقش de préférence ديريها في الكوشة. انا تاني هاني قلبتها جات ما شاء الله، هاني قلبتها قدامكم. سالي ما عندهاش المقله اللي تلصق، اللي ما تلصقش، et c'est pas la peine دير هاد la recette في المقله. ها ولا الغدا تاعي اللي درته لوليداتي، درت لهم هاد الشكشوكه بالبيض، درت لهم السلطة والكسرة. والله ديمها نعمه وحفظها من الزوال يا رب العالمين. ان شاء الله تعجبكم la recette تاع اليوم وتجربوها وتفرحوا بها نتوما وليداتكم. من اسهل الوصفات اللي تنجمي توجديهم. كان وجدتها على 11 12 كانت واجدة، malgré التصوير و malgré زعما واحد يلقى يوجد صوالحو. ولا شوف الكسرة هنا كي جات، لا ما دلكتها ما عجنتها ما والو، غير ب la spatule وليت نحركها. كاش نهار نعاود نديرها لكم هنا. ان شاء الله يعجبكم هذا المنيو تاع اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.